السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. اش كتعاودوا؟ صحتكم بخير؟ غبرت عليكم اختي هاد اليومين. Oui يانيس مبرزتكم. نتمنىكم حتى يانيس كيقول لكم كي دايرين، لاباس عليكم. قال لكم يانيس ديروا اختي واحد abonné لماما وما تنساوليش واحد التعليق زوين، وما تنساوش من بارطاجيو لي اختي الفيديوهات مع عائلتكم، مع احبابكم. وقال لكم زيدوا بماما القدام وعاونوا ماما باش توصل ان شاء الله. ايوا اختي، في الفيديو ديال اليوم جيت باش نتقاسم معكم. صراحة خديت بزاف ديال الحوايج عجبوني. مشيت لسوق الحريه اختي، تفاجئت تما في الاثمنه، داكشي رائع البنات وداكشي زوين. شحال من حاجة كنت كناخذها الصراحة باثمنه اللي طالعين. مشيت لتما لقيت الصراحة الثمن اللي زوين. مشيت لواحد البوتيك اللي كنت كنشوف الصراحة الاشهارات ديالهم في الانستغرام، وقلت والله حتى نمشيو ونشوف واش بصح الاثمنه اللي تيديروا مع المنتوجات اللي عندهم، واش كيستاهلوا ولا ما كيستاهلوش، واش داكشي كاين او لا ما كاينش. داكشي اختي اللي درت، مشيت لسوق الحريه. الصراحة داكشي تما البنات رائع، خاص يكون عندك اختي غير الفلوس، دي معاك الصراحة حتى مليون راه طبية تما وتجي. ايوا اختي، داكشي اللي درت حتى انا، داكشي اللي كنكسب مشيت طبيتو تما. المهم البنات، جيت نتقاسم معكم اشنو خديت. خديت بالصراحه بزاف ديال الحوايج اللي غادي ينفعوني واللي كنت محتاجه ليهم اصلا. انا البنات كنت كان بالليل هكذا، راكم عارفين مع التربية ضروري خاص يكون عندك شي pile ولا شي veilleuse حدا راسك باش ما تبقاش هكذا بالليل كل مرة طفي الضو، شعل الضو، كتخافي تفيق لك التربية هكذا بالليل. ايوا اختي، وانا ناخذ واحد ال veilleuse. هاد البنات، هاد المنتوجات اللي نوريكم خديتهم عند magasin de choix. صراحة عندهم داكشي زوين الصراحة واثمنه مناسبه، داكشي عندهم رائع البنات. والله العظيم الا عجبوني المنتوجات ديالهم وعجبني داكشي اللي عندهم الصراحه. عندهم منتوجات اللي زوينين وبثمن مناسب. المهم، اول حاجة نوريكم البنات هي هاد ال veilleuse هذا. اختي نوريكم اختي ال veilleuse، هانتوما هذا. شوف اختي، هذا البنات كيخدم عملي وغادي نحتاجو بزاف هكذا في الليل. كنوض بالليل هكذا مع يانيس كيفيق ليا هكا في الليل، ضروري كنبغي، ما كنبغيش كل مرة شعل الضو طفي الضو شعل الضو طفي الضو، بالخصوص كتكون هكذا نقاصه بعيدة عليك، كتبغي شي حاجة بحال هكذا. هذا البنات عجبني. شوفوا البنات كيفاش داير، كتمسي غير من هنا كيشعل الضو، نمسو من هنا يشعل الضو. هذا تفكرت. المهم هذا شوفوا البنات صراحة زوين وعملي بزاف، فيه بزاف، فيه معاه كتجي معاه télécommande، كديري اللوان اللي بغيتي، rose، mauve، صراحة فيه لوينات زوينين، الزرق، فيه كلشي اللوان البنات، ها هما كلشي اللوان. الابيض انا بغيتو صراحة غير الابيض، داكشي كامل ما عنديش فيه سوق. هادو اللي بغيتي ديري فيه كلشي اللوان، داكشي ديال السهرات ولاكم. المهم انا بغيت اختي غير الابيض، اهم حاجة اختي عندي غير الابيض. وكيتشارجا، كتشارجي اختي صراحة كيدوز ليك واحد المده. صراحة جربته من البارح تقريبا راه الليل كامل هو شاعل. المهم البنات، اول حاجة خديت هي هاد ال veilleuse، ثمن مناسب البنات، والله الا داير اثمنه مناسبة. ايوا اختي، ثاني حاجة خديت هو خديت هادي ديال باش كتقومي هكا الوجه باش كتغسلي صراحة وجهك في الصباح. نمشيو اختي مع بعض. صراحة والله لما خديتها ما فتحتهاش، والله الا نفتحها معاكم دابا. نتوما البنات كيجيو معاها شحال من مرة؟ 4، كيجيو معاها 4 ديال الريوس البنات، كيجيو كاينه بلاصة ديال الحجر، هاي بلاصة ديال الحجر البنات، كتجي هكا البنات، فيها 4 ديال الريوس. وهادي هذا الصراحة اصلا هذه اللي كتحتاج بزاف على حساب الوجه، ورطبه يعني هكا تقومي بها وجهك زوينة البنات. المهم هادي. وخديت واحد الاله اللي الصراحة كنت محتاجه، هي كانت عندي غير داتها ليا واحد الاخت كانت عندي وداتها ليا. المهم هذيك الاله البنات باش زوينة، انا هكذا صراحة كتكون عندك التربية راه بزاف ديال الحوايج كتستغناي عليهم. يعني الوقت اللي كنتي كتكوني مثلا تبغي واحد النهار تمشي تهلاي في راسك وتمشي عند الكوافيره، ما كيبقاش عندك داك الوقت الصراحة، يعني كتولي كتستغلي الوقت ديالك كامل الصراحة، كيدير لك غير يا اما الشغل ديال الدار يا اما التربية، هادشي اللي كاين. المهم البنات، وخديت هاد الاله هادي البنات اللي الصراحة كنت خديتها انا في قلمي، اقسم بالله كنت خديتها 150 درهم. غالية وحيت عملية وداتها ليا الصراحة اختي، ولكن هادي انا باش عجباتني. هذيك اللي كنت خديت في كلميم فيها غير جوج ديال الريوس، هذه اختي فيها بزاف ديال الريوس، يعني فيها باش كتحيدي من الوجه، فيها ديال هذا ديال الحجبان، فيها هذا ديال النيف، يعني فيها واحد. المهم نفتحها قدامكم باش تشوفوا. شوفوا اختي مع بعض. هانت اختي شتي شحال فيها من راس، ها هما فيها ثلاثة ديال الريوس، وزوينه البنات وعملية. هادشي باش عجبتني انها عملية. هادي البنات كيجي معها حتى الكابلي ديالها. انتم تشوفوها الصراحة والله الا زوينة البنات، قسما بالله هي اللي نافعاني. كانت عندي صراحة كانت نافعاني صافي، وعطيتها لاختي. دابا عاد خديتها انا، عاد كتاب وخديتها الصراحة بثمن مناسب. كيف ما قلت لكم راه كنت خديتها ب 150 درهم من كلميم، وخديتها من عند ديك magasin de choix، خديتها من عندهم ب 80 درهم. ونسيت اختي ما قاسمت معكم اختي، هذه واحد المنظمة ديال الملابس الداخلية، صراحة زوينة بزاف، كيجيو فيها بزاف ديال البلايص، يعني فين ديري الملابس هكذا الداخلية، صراحة زوينة بزاف. ودير لهم صراحة اثمنه اللي شنقول لكم راه رخله. ايوا اختي من المحل ديال magasin de choix دزت المحل ديال متجر اروى، ما عقلتش واش مروه ولا اروى، المهم وحده فيهم، يا مروه يا اروى. صراحة عندهم مان اش نقول لكم البنات، ناري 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 داكشي واعر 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 البنات والله العظيم. عندهم اثمنه مناسبة وداكشي واعر. هاد المحل ما كنتش عارفاه البنات، نصحتني به واحد الاخت في التعاليق في اليوتيوب، قالت لي دخلي شوفي متجر مروه ولا اروى في تيك توك، شوفي الحوايج اللي كيحطوا تما. داكشي اللي درت اختي، دخلت لتما الصراحة عندهم حويجات كيحمقوا. المهم اول حاجة نتقاسم معكم البنات هما هاد الكيسان ديال العصير هادو اختي، كيجيو ب la paille ديالهم. فينا هي؟ هاي زوينين البنات، واعرين صراحة. هاد العصير خديت جوج البنات نفس اللون صراحة، خديت الصفر عجبني الصفر، خديت جوج الالوان، جوج من نفس اللون هادو. وها هي الثانية. المهم خديت جوج بحال بحال نفس اللون، جوجهم في الصفر. وخديت واحد المبيخره، انا هنتقاسمها معكم البنات. كتجي اختي هكذا وكتجي هكذا وهكا، هذه من الفوق. مريانيس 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 مبرزتنا. كتجي هكا. هادي البنات مبيخره الصراحة زويونه، كدير هنا ديك الفاخرة، كدير الصراحة البخور هكذا البنات كتجي. غنتقاسم معكم اختي الثمن ديال هذه خديتها اختي ب 20 درهم. زوين ونا وديكور زوين. هي خديتها حتى خديت معاها حتى هذه، ها هي اختي ها هما، هذه ديال البخور وهذه مبخره ديالها. المهم هذه خديتها ب 10 دراهم وهذه ب 20 درهم. ايوا اختي هادشي اللي خديت صراحة راه ما يمكنش تمشي لسوق الحرية ولا تمشي لانزكان وما تدخليش المحل ديال 5 دراهم وتخرجي بيديك خاوية. انا اختي من الناس اللي دخلت المحل ديال 5 دراهم وعجبتني شي حاجة كنبقى غير نكيل اختي وما كنعقلش كاع نهائيا. المهم نتقاسم معكم البنات اشنو خديت عاوتاني من المحلات ديال 5 دراهم. اول حاجة اختي غادي نبدا لكم، غنوريكم واحد الشبكات منظمات زوينة. تشوفي اختي قداش راه كبيرة البنات، صراحة واقيلا التصوير ما عطيهاش الحق ديالها ولكن راه كبيرة نيت. خديت البنات هادو من جوج منظمات صراحة زوينين وكبار، يعني عمليين في بزاف ديال الحوايج. خديت supérette اللي عندي الفقرة اختي في ال supérette ديما اختي اللي كتعطي شي supérette راه كيجدا ما كيردش. هادي راه باينة. المهم خديت البنات جوج supérettes. هادشي خديتو الصراحة عند صحاب 5 دراهم. المهم ها هما خديت جوج من هادو. هادو البنات كتحتاجيهم هكذا في الكيكه، بعض الخطرات كتشيط لك الكيكه، كتشيط لك شي حاجة، يعني. هادو البنات ها هما جوج. ايوا اختي خديت حتى السوبيرات هكذا على حساب هادو، على حساب الزيتون. كتشرب بعض خطرات الزيتون ما كتلقايش فين ديريه. ها هما جوج اختي. ايوا وخديت هادو اليانيس معلقات صراحة في الالوان، كاين 2 4 6 8 10 12 معلقه. هادو اختي 5 دراهم. ايوا اختي خديت هاد السوبيره هادي البنات باش عجبتني، ديال اطلس بلادير، بلاستيك لي زوين الصراحة عجبتني ومحكمه، يعني الا درتي فيها شي حاجة ها هي مثلا شاط لك شي حاجة بغيتي ديريها هنايا كتسدي عليها مزيان، يعني ما كتشم لا ريحه لا حتى شي حاجة، واخا ديريها في الثلاجة ما كتشم لا ريحه لا حتى شي حاجة. هادي خديتها ليانيس على حسب هكذا الماكلة ديالو صافي. المهم وخديت هادو اختي ديال هكذا الدقيق، تبغي تهزي بهم شي حاجة، المهم غنحتاجهم في التصوير وصافي. المهم هذا هو الدور ديال هذا اختي. السوبر ديال lunch box من دابا اختي كنوجد معكم lunch box ديال يانيس ان شاء الله يا ربي. هانتوما اختي السوبيره ديال ال goûter زوينة غا عجبتني صراحة وخديتها لي 5 دراهم. ها هي يا اختي سوبيره زوينة هذه الصراحة عجبتني وخديتها الصراحة والله العظيم. هي اللي باقي مسكين صغيور. ايوا صافي اختي شنو خديت عاوتاني؟ وخديت الجيكس هذا باش عجبونا البنات باينة غليظ. هادشي اختي اللي خديت من عند المحل ديال 5 دراهم، خديت صراحة حتى. ايوا اختي هاد الايامات الصراحة كنسمع كلشي كيشكروا في واحد الشامبوان، وقلت علاش لا ما نجربوش حتى انا. بالنسبة للشامبوان هذا البنات ديال كادو، هذا ديال الكوك هو اللي خارج دابا، اخر حاجة خرجت هي هاد الشامبوان هذا. المهم البنات غادي نجربو ان شاء الله وغادي نقول لكم كيفاش داير. صراحة باقي يلاه خديته هذا، حتى هو خديته من المحل ديال 5 دراهم، لا ماشي 5 دراهم هذا الثمن ديالو البنات ماشي 5 دراهم. وخديت حتى هاد الصابونه ديال دوف، بانت ليا زعما ال original، يعني ماشي هذوك اللي ماشي شميت فيها بعدا الريحة زوينة صافي وخديتها. المهم البنات هاد الشامبوان صراحة كلشي هاد الايامات والله الا كندخل تيك توك كيهضروا عليه كيقولوا بلي زوين، ويعني كيصلح للشعر المتضرر وخصوصا الشعر اللي كيطيح، حيت فيه جوج في واحد، يعني هو shampoing même temps démêleur. المهم البنات غنجربوا ان شاء الله وغنتقاسموا معاكم. ايوا اختي هادو هما المشتريات ديالي اللي خديت اختي من سوق الحرية واللي خديت حتى من انزكان، صراحة زوينين بزاف هادشي، اثمنه مناسبة اهم حاجة، وحتى ال qualité ديالهم زوينة. يعني بالنسبة للمنتجات اللي خديت من magasin de choix صراحة منتجات اللي زوينين، وحتى الماعن الصراحة الا دخلتوا المتجر اروى راه كتحيروا والله العظيم، راه كتولي تعجبك هادي وتعجبك هادي اش نقول لكم، ما عرفتش اختي واش كاع البنات بحالي اللي عزازين عليهم الماعن. اختي راه كندخل شي magasin هكذا فيها الماعن صراحة راه كندوخ والله العظيم. ايوا البنات هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. كيف ما وعدتكم انني كنتقاسم معكم اي حاجة كيف ما كانت. ايوا اختي هادشي اللي تقديت انا تقاسمته معكم، ما خبيت عليكم حتى شي حاجة. ما تنساونيش حتى نتوما من اللايكات ديالكم، ما تنساونيش من الدعم ديالكم، بارطاجيو الفيديو مع الناس العزاز عليكم. اختي ولدي كيعيط، يلاه بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.